حقيقة واش انت واش دعاره الكترونية ولات؟ تخيل سويس البارح مشات ركبات في ال G-Classe، ياك شتيها؟ شتي الفيديو؟ ركبات في ال G-Classe ومشات للرويال منصور، قالت لهم حققت احلامي. انا سمعت احلامي قلت واو، شنو هما هاد الاحلام؟ شنو هو الحلم اخي سويس؟ ركبات في G-Classe ومشات في اوتيل 5 étoiles. وتلاقات بزياش واحد الصورة مفبركه تما ال AI حاطاه تما في جنبها. غير شمات. ماشي الحقيقية. زياش حزق، خلا حزقته تما مشى هو، هي قالت لك زياش. راه يسمعني شنو هو هذا الحلم؟ ركبات في G-Classe ومشات تعشات في اوتيل 5 étoiles. دابا انت حلم داعم كنتي معاه في ال privé، راه عرفنا هذاك اللي في ميريكان صافط لك الطوموبيل داتك تعشيتي. يا ويلي، vrai هاد القضية. هادي ما خبرناش، هادي راه ما دايراش، هادي ما كتقولناش هي هادي. على هي تخرج درهم هي النهار كامل كتاكل دانون فيه جوج توتات. لا، هاد القضية ديال هاد مع هاد الميريكاني صاحبنا الداعم، هادي ما سمعتهاش من عندها، قالت لك درت معاه. وراه هو اللي صيفط لها ال G-Classe. باري. صيفط لها في G-Classe و réserva لها في رويال منصور. دابا انت داعم كيفاش réserva لها وكيفاش كذا؟ ما اشرح لي انت، يلاه اشرح لي انت علاش يصيفط لك G-Classe و réserver لها؟ شنو؟ علاش ما يريزيرفيلكش انت مثلا سويس ويصيفط لك G-Classe نتايا وتمشي تعشى؟ علاش؟ ولا انا ولا البرقالي علاش؟ لا لا، علاش؟ اذا كاين شي حوايج. علاش ما تجيش G-Classe تهزني في الدار مثلا انا؟ علاش؟ ما صالحش، ما عنده ما يدير بيا. من اللي كيدق على الداعم مسخوط غير بالفن. وما لا، وما عنده ما يدير بيا، شي يدير بيا انا؟ vrai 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 vrai. حلم. vrai. راه كاين بس كيقيلوا راكبين في ال G-Classe ات ويدوروا في les hôtels. شمن حلم اختي؟ شنو حلم؟ ولكن واحد القضية زمتيها بها، طلبتي لها ال série ديال الدكتوراه. انا شفت اللقطة ما عطاتش ال série. سويس انت دابا خويا كتفهم هادشي، واش الدكتوراه كيكون فيها série ولا ما كيكونش فيها؟ كيكون فيها واحد ال série، كيكون. انا كنعرف جميع les diplômes ب les séries، اي ديبلوم ضروري كيكون فيه série. علاش؟ حيت دابا باش كنمشيو نقلبوا ضروري كيكون واحد licence. vrai. ما يمكنش شي ديبلوم. vrai vrai. فاش قلتها لها قالت لك انا عرفتو مكلخ مني، قال لي الدكتوراه بال série، جميع les diplômes فيهم série، هادشي اللي تنعرف انايا. vrai vrai، هضره معقوله. راه الباك براسو راه البرقاني. الباك ديال فيه الباك série. راه عنده الا مشى يقلب فيه راه كاين ال série تما من التحت، راه هبط لتحت راه غتلقاه الميزة مستحسن ولا متوسط، ما عرفتش واش دار البرقاني، وكتلقى لتحت ال série ديال ال bac، ال série لعيبة. وريت النهار الشهادة ديال البكالوريا، وريت الدراري شحال في الفيديو، وريت باقي عندي في اليوتيوب بقى مسجله. كاين داك ال série اخويا البرقادي راه كتكون هنا معروفة هذه، اي شهادة ضروري كيكون واحد ال série الخاص بك انت، راه كيكون فيه واحد الارقام. يعني انا راه الدراري راه شافوا هذا. حيت normal كيخدموا ب les ما séries. تعطيكش شي هذا. لا ولكن كنظن عندها الدكتوراه، كنظن. والله ما عندها، كنحلف لك بالله. واش؟ سويس متاكد مليار في المية مهندسه معماريه، مهندسه معماريه. حيت الدكتوراه ما ساهلاش الدكتوراه. تنحلف لك بالله ما عندها. انا شوف، انا كنعرف، شوف انا كنعرف اي ديبلوم كيكون عنده ال serial number، اي ديبلوم. serial number، serial number. كطابي ديك ال serial number كيطلع لك les infos ديال الدبلوم، اي ديبلوم. قالت لك هي عرفتو مكلخ، قال لك ال serial number، واش الدكتوراه فيها ال serial؟ انا الدراري صيفطوا لي الدكتوراه بال serial، واصلا هذيك الدبلوم، هذاك الدبلوم اللي صيفطات كتقول لك الدكتوراه ماشي جامعه، هذاك ماشي جامعه، هذاك شي معهد ولا ما نعرف، ماشي كليه هذيك بعدا. هو الخويل راه عنده الباك تا هو في 28، اش من عام شديتي الخويل تا الباك؟ انا ما قاريش، ما عمري دخلت المدرسة. ويلي لا الخويل غير تواضع منه، السيد خدام اخويا، خدام قادر مع الدولة. انا عارف خويل فاش خدام شنو ما قاريش، خلينا نتواضعوا على الخويل اصاحبي. كنهضروا دابا هنايا. الكادر ديالها جا قدادر. هو لا والله الا قادر، هو عرفت سولت عرفت سولته قال لي اخويا شي حاجة حساسة ديال الدولة ما نقدروش نهضروا عليها هنا في ال live. صافي بديت انا نهضر عليه بان السيد راه خدام مع الدولة، يعني ما محتاجش يقول يطلب هذا. لا والقضية اللي كيقول لك لا راه السكينة محرش هشام خلصو باش يهضر، هشام عمرو خلصو شي واحد باش يهضر، ملي كيهضر راه كيهضر كعفوي. يلا خلاص ولا شوف سويس هي جات عندي ماشي انا مشيت عندها. انا جالس صيفطتي لي طلعتي عندي في ال live، ناقشتي معايا، مشيتي وليتي جيتي عاوتاني المرة الثانيه، انت جيتي عندي. كيفاش راجلك مخلصني؟ راه انت اللي جيتي عندي، ماشي انا اللي جيت قلبت عليك. لا كيما غتهضم لها شي هاد القضية هادي، مادام انت دابا واقف لا مسجد هنايا، ما كاين عندي حتى كلشي الفيديوهات ديال سويس. داكشي اللي عرفت رجعت للور. علاش هو كي انت كتهضر هكا en général عادي جدا، ناقش مع اي واحد ديال مو كيما بغا يكون، دخل راه ما عندك أه؟ وانا ما غنشتم ما غادي، لان بغات تحط واحد الباطل صعيب في ال départ ديال جيت تشوفوا الملولي راه حقا هاني واهانه موظف واهانه هادي والشتم والقذف مع كذا مع هادي. حيت كنقول ويلي واش هادي باغا تدوز معاه المحاكم وهاد الامور؟ لا، بينالتيات ما كاينلاش. وراه هي واحد النهار سويت حطت لهم صندوق ديال 500 في ال live وقالت لهم خذوا الكويزات وصيفطوا لي قلوب اشتراك. جاو الدراري طاروا في الصندوق، ما عطاوها والو. تقول لهم شفاره، فقراء، انتم شفاره، نصابه. انا عيطت لحموشي ولا تن déclarer بكم، خاصو يدير تحقيق فين مشاو الكويز، ردوا لي فلوسي. كنت من نيت على صندوق ب 500 خايسين. لا، لقات داك الهيتم خدام لها. الفاصل كدا كيقول السرقه، سرقتوني صندوق الحموشي، وغيقلبوا اي واحد دا كوينزا غيتحاسب عليها. والله الا لا vrai. كاين راه مصيبة هادشي، راه مصيبه. راه كتبوهل هذيك، راه بوهاليه هذيك، كتبوهل. قانون لا يحمي المغرب. واخويا البرقادي راه دايرة فيديو عليا انا وهشام، حاطه تصويرتي حدا خويا هشام من التحت وكتهضر على شي حوايج ما كاينينش، وانا بعيد والله الا لا بعيد، ما عمرني طلعت انا وياها live. ال privé هضرنا واحد شوية ولكن ماشي بزاف، داكشي اللي قسم الله. حتى لا بغيتي live ديال الانستغرام، تيك توك، لا حتى لا تلاقينا مرحبا، راه غنتعاودوا. جات حطاتني مع هشام وبدات كدكدك في كلشي، وهشام اخويا راه بداتني انا بعيد على داكشي اخويا، والله الا لا بعيد بالله. سويس خاصك تطلع معاها ودير لها العصيده، دير لها العروسة في الكروسه. انا ما لا والله لا، والله لا. ما كتبغيش تطلع. ها؟ ما كتبغيش. لا لا. ما كتبغيش تطلع معاك ابو القاضي. ما كتبغيش. حيت عارفك انت غتبقى مجبد معاها الهضره، في التالي راك غتلوح بيكيه مزيانه، غادي تلوح على اللعيبة 100%، ما غاديش تبقى غادي معاها كتلوح. من الاول كيناقش معاها راه واحد الخطرة بلا منطق فرعها. عندي اسئلة موجدهم لها، غنخليها ن provoquer. غادي موجد. لا، عندي لا، شوف عندي داكشي ناضي. طلع والله يتنعطى شي. لا، هذيك ما عندك ما توجد ليها هذيك اصاحبي، هذيك كتطلع معاك ما كتسكتش، هذيك كتبغي تغلق بالهضره، كتبقى تهضر غير في الخوا، ها كتهضر باش ما تسكت، ما تهضرش انت، تبقى تتهضر تتهضر. كي تتهضر. لحتي لها شي كلمة وسط الهضرة راه ضروري كتبغي ترجع للرباط. ما عندك ما مسكينه. شوف، انا في الاول كنت كنقول السيدة قارية وكذا، ولكن اخويا هي كتقلب على هادشي اخويا هشام، هي كتقلب على هادشي بيناتنا. لمست انا هذا ال plan هذا، هي خصها اللي يعذبها والله الا بالله. وداك التمرميدي واحد الخطرة قالتها هي، راه كاين هاد النوع هذا ديال العيالات كتبغي تمرمد مزيان، تشوف شي واحد كيتكرفس عليها هكا في الهضره. ما زوجي. والله الا وبغيت نقول هذا المصطلح هذا، خفت لما غيفهمناش الخويل منين قلتيها انت، شابو، راه vraiment كاين هذا المصطلح هذا، والله الا كاين. وسويس وسويس، بقاش تنقز على اللي كبر منك، بقاش تنقز على اللي كبر منك. قال لي خفتك. أصلا كاين. وسويس سويس. عن شي تلاميذ دخلوا اخويا الخويل، الله يحفظك، انا خصهم بقاش يدخلوا. تنقز على اللي كبر منك، قلب على شي محتوى جديد. نقود معاك السوايع، انا نقود معاك السوايع. خويا. كنحترمك، شوف كنحترمك، هضر معايا باحترام. لا والله الا كنسحبوا انا غير هضر الراجل، حيد التعوين، حيد التعوين وهضر الراجل بحال الرجال. لا لا خويل خويل، ما تقلقش، لا غير خالقين، راه حتى البرقان راه ماشي ضروري نعرفوا كلشي، راه يوجد في النهر ما لا يوجد في البحر اخويا الخويل. ما تبقاش تنقز على اللي كبر منك، العود اللي تحقرو يحميك. خويا الخويل راه ماشي حقره هادي، راه حشومه الرجال تحقر اصاحبي. وشنو هي هذه عندك انت؟ خفت لا خويا ما يفهمناش، شنو هي عندك؟ لا ما يفهمش المصطلح، راه المصطلح بعض المرات راه ما كيتفهمش اصاحبي، مازال راه في ال départ تقلبت عليها. الراجل شوف هذا الراجل وحشارم الرجال. يا خويا غير ما تقلق الله. انا راجل وكنحشارم الرجال، تبقى تنقز عليا غنقز عليك. انا كنعتذر غنسحبها خويا الخويل، حاول تسب باش تخرج هذاك الغضب، انا مزوج تقلقتي، انا كنعتذر. هادشي راه كيت record، راه غتلاح دابا والعيبات. والله هذا الراجل، هذا الراجل تكون فيه حس الرجوله، ما بقاش يهضر بحال البنت. انا محترم، احترمني. انا محترم. الله يعطيك الرضا. احترمني. لا حداك شوية الماء. سلم على السيد حداك. انا مزوق راك قلقتي خويا، راه ما كاين والو. قول حدا السيد راه بغى يدخل معنا هنا، والله ما كاين والو اخويا، حنا غير ضاحكين. انا كنعتذر. حنا ضاحكين، حنا ضاحكين. لا غير عادي، بحال دابا مازوخي ما كنتش عارف وانا راه تقلب. دابا غنقولوا للبرقالي يشرح لنا، راه ما كنظن حتى هو راه ما غيعرفوش. انا يلاه قلبت عليه هاد السيمانة والله العظيم كنهضر معاك. وشوف واش كاين غير الخويل هنا في هذا ال live. اش قلتي انت؟ خفت الخويل لا ما يفهمناش. عينك كان خويا سويس ولا شنو؟ لا ما يفهمش مازوخي، لا ما يفهمش المصطلح. شوف التبريش راك بعقلك اصاحبي، راك تبان ناضج، راك بعقلك حيت تبريش. هضر مع الرجال ملي يكونوا يهضروا معاك برجوله. هضرت انت راجل، ما تبقاش ما فهمتش، ما تبقاش برجوله. غير ما تقلقش اخويا. لا خويا حنا غير باسطين هنا، غير باسطين اخويا الخويل. ولا باسطين باسطو كاملين. شوف باسطين باسطو كاملين، فهمتيني؟ باسطين غنبسطو كاملين. علاش طلعها عليا؟ لا والله ما طالعه هذه. انا خفت المصطلح لان ماشي بالضرورة. انا كنحترمك وكنحترم هاد الناس كاملين، كنحترم خويا هشام، كنحترم والله. هضرتي زوين، غنهضر معاك زوين، خرجتي في الاطار غنقود معاك السوايع. انا نقول لك اللي كاين. الله يحفظك. اول مرة لا وانت كادر ديال الدولة والبرقادي حتى واحد الحاجة في الخوين كيتعصب ال moustache كيتقعد عنده. لاحظ هشام خويا، شوف حنا كنضحكوا كاملين، حنا خويا هشام كنضحكوا كاملين، ولكن هاد الطريقة هذه باش ما تكونش ما تقلق ما والو. شوف لا والله الا في راه اسمعني، ماركة عليك، ماركة عليك الخويل بالعقل. لا شوف ماركة في الاول، شوف ماركة في الاول الترفيقه قلنا هانيه دايزه، فهمتيني؟ لا الخويل ها هو راه كيقول لي نضرب بيضادين، راه كنبقاو خالقين كنخرب تحت. انا ما مولفش معاك الضحك، انا ما مولفش معاك الضحك، كنحترمك اخويا. لا هو الاحترام حساب الخويل، غير ما تقلقش وعدل الامور لان النفسية كتهمنا ديالك اخويا الخويل، فهمتيني؟ قلتها له اصاحبي، انا غير قولها بقى نخرب الضحك. واش هذاك كيقول لك احسن من اللولي كنخرع لك الريب الضحك. عادي الخويل، كنعتذر اخويا انا مزاوك، واسمح لي انا مزاوك، لان انت ماشي ديال هاد الامور هادي. هاني اخويا، شوف هاني، شوف هاني اخويا، راحتك غنضحكوا غتطلع علينا كاملين. اما يبان لك واحد في ال plan كيفاش طلع علينا اخويا؟ احترم راسك الخويل، كيفاش طلع علينا كاملين؟ احترم راسك الخويل. لا شوف كاملين هشام. لا صاحبي، لا هو شوف الاولى قلنا هانيه، قلنا هانيه. المقولة اللي قلتي، شنو المقولة باش نعرفوا الخويل علاش علاش يتقلق على دابا هذه؟ دابا هشام كما كيتقال مازوشي ولا مازوخي، ياك قال لك بغيت نقولها بالعربية فهمتي، ولكن الخويل خفت خويل ما يفهمنيش شنو هي هذه عنده. ولكن شرحها لي الخويل حتى باش تزيد ترد عليه. لا خويا الخويل نقدروا نشرحوا هذا المصطلح هذه، ماشي مشكل. كاين الناس اللي في ال live وما عارفينوش. ها هو راه البرقادي، راه هشام ملولي، ها هو راه البرقادي راه طلب من الخويل قال له شرح لها باش يثبت. انا اعتذرت له اصلا. شوف كاين شي دراري في les commentaires كاين حتى هما اللي ما عارفينوش، وعادي هادشي. انا شحال من مرة ما نعرفش حاجة نقدر نسول سويس نقول له شرحها ليا، بالعكس يعجبني نعرف. دابا في الساديه كاينه الساديه هما ديك الناس اللي عنيفين في الجنس وفي ديك الشيء. الساديه كتسمى الساديه كتقسم لجوج ديال الحوايج. كاين لا ماشي ال fantasme، الساديه بوحديتها ماشي في ال fantasme، يعني هو راه fantasme ولكن زعما ماشي بداك التفسير اللي فسرتيه. كاين sado-maso، كيتسميو sado-maso، سادوشي ولا مازوخي. هاد سادوشي ومازوخي واحد يتلذذ بممارسة الجنس بممارسة العنف على الاخرين، هذا الاول. الثاني هو الذي يتلذذ بممارسة الجنس عليه من طرف الاخرين، واحد كيبغي يعنف الناس واحد كيبغي هو يتعنف، هذاك هو مازوخي، هو الثاني اللي هضرنا عليه. علاش جبدنا حنا سكينة بن جلول وهضر على هذا المصطلح مسخوط هشام، هادشي ديال السكس وهادشي ديال البورنو ضابطو مسخوط، راه sado-maso. راه انت راه هذا مصطلح ديك النضاضر، هذا النضاضر كتقول 100 خليفة واحد الفيديو كان اعلى نسبه المشاهدة بهذا النضاضر هذا، ترى طلع طونطون 100 خليفة. ما عمرني هضرت عليها والله، ما عمرني هضرت عليها اخويا هشام بالرب. لا هاد النضاضر هادو اللي داير انت درت بهم واحد الفيديو 100 خليفة طلع لها تران. تصيفطوا لي انا مزاوج والله ما عندي هذا بالرب. عندها شي نظره هكا بالحمر. هو عند البرقادي، عند البرقادي التفسيرية ديالو هذا البرقادي، هذا البرقادي هذه الشاب وحده في فيديو هذا البرقادي. لو كانت البرقادي دو رجولين هادو لا ما تكونش ديريات. ولكن بلاتي هذا البحث اخويا هشام غير اسمح لي، هذا البحث هذا لان ال sado-maso راه ماشي كلشي كيفهم في ال domaine هذا، ما كنبغيوش غير بعضياتنا، لان مصطلح تكنيك هذا داكشي باش قلت انا الخويل هو تقلق مني. انا والله ما كنت عارف، انا بالرب تقلبت عليها واحد المرة. حنا ما كناش يعني عادي. انا شوف سمعنا واحد النهار، انا شوف واحد النهار سمعتها دخلت قلبتها انايا عرفتها عادي. دابا المشكل شوف، المشكل اللي كاين من الخوين دابا انت المشكل شوف، المشكل صادقتو اخويا البرقاني والله الا انا ماشي زعما نطيح من الخويا، خويا والله الا عندي عزيز. شوف سويس، كانت فيا واحد القاعده، حتى انايا كاينه في الناس بزاف، 90% ديال الناس فيهم. وينستون خويا، واحد القاعدة كانت فيا كاينه في الناس 90% ديال الناس، كتسمع شي حاجة ما كترضاش تسول عليها، انيغما الله يحفظك، ما كترضاش تسول عليها، هذه الحاجة الاولى. وثاني حاجة مع راسك ما كتقدرش تمشي تقلب عليها مع راسك، بحال ما حتى راسك كتحشم منه. قال لك لا يتعلم المستحي والغرور، ولا والمستحي المستحي والمتكبر، اش من الغرور؟ لا هو غرير العسل. كيفاش الغرور؟ هذه عنده الدروس ديالو بوحدو. الغرور حتى الغرور ما كايناش سويس، غرور ما كايناش. شوف الغرور اش كيقول، الحمد لله ماشي انا بوحدي خويا، والغرور ما كايناش، المغرور الغرور براسو ما فيهش ديال الغرور. المهم وصلت الفكرة، وصلت الفكرة. غرير العسل. ما تخسيش عليا حتى كمصطلح اخويا هشام اللي قالت لك كاينه. لاحظت واحد القضية، لا سير البرقاني الخوين دابا غيتهز record، انا اللي عارف هذيك اللقطة، فهمتيني ولا لا؟ هي غتهزت هذيك اللقطة، فهمتيني؟ دابا سويس بحال قلتي بغى يطيح من الخوين قدام الجمهور ديالو. مصطفى تلصق لي دابا السيرك والخويا راه ما عندوش 14 عام غدير بيناتنا هاد اللصقه هادي. انا اعتذرت الخويل والاعتذار غنديرو رسمي. خويا الخويل انا غنديرو رسمي بوجهي بوحدي، والله تندير غادي نقول كنعتذر من الخويل. والله الا هادي انا وياه عندي عزيز، الله يحفظك. شوف الله يكبر. اسمع والله تاخذ راحتك، والله الا غير كنضحكوا عرفتي راه القلوب بيضاء هنا. الله يحفظك، الله يحفظك خويا. هشام الله يحفظك. كويس كان جا الانستغرام والله ما ديالي ذاك ال compte البرقاني عمرني درتها. سويس خوت خذ راحتك اخويا، خذ راحتك اخويا، اللي عجبك قول. شوف اسمع برقادي سويس راه كنبيطز وكذا، راه ضعفي بتاع حراميات، كنبيطز ومهيب. اسمعي وتسمعني هشام افهم. يلاه صال برقا هشام انسبيريت، والله الا كنتفرج فيديو ديالك انت وتيطو من البرقادي. لا ما كاينينش البرقادي، انت كدير شي بلاصة. البرقادي حتى لا ما تقولش ما كاينينش البرقادي، راه 190 خليل. ما عمري شفت انا ف la salle، شوف la salle اللي مشى مع داك monsieur propre ومشى مع سليم، داروا فيديو ورجعوا. بصرت لي هشام واحد الدري قالت لك غنطلعوا واحد الدري راه قاري وعنده مليون abonnés، قلت انا في ال live طلعوه ويطلعوا سويس عنده مليون، وتخيل معايا واحد. واش عندي خويا هشام، واش كان عندي شي compte فيه شي مليون؟ انا انت راك عاقل، انت قديم، ما عمرو كان عندي شي، كانت عنده شي 80 ولا شي حاجة ولا 100. لا في 2019 كانت يلاه شي 14 كا 20 ما عمرو كان. اسمعني، مليون ديال الشيء عمرو كان. شنو هو فيهم هذوك اللي ماتوا في الروضة والعباد ديالهم الحرب العالمية الثانية. قول له طلع ال live وانا نقول له السي سويس الله يجازيك بخير، فين هما دوك المليون ديالك اللي متابعك؟ لا ما كاينش، والله لا يكذب هذا. ما عمرو كان داك ال compte. طير قالوا لك حنا جيش سويس مثلا، بحال لوكيلي سويس. كتهضر على لوكيلي، عنده مليون ونص في واحد ال compte، انت ترضك فيا عينك كيقول لا راه مليون ونص. قلنا الشيطان اصاحبي، اش من مليون ونص انا؟ لا غير باش تعرف هشام راه ساهل دابا باش تعرف، راه غندخل عندك غير الفيديو غادي نشوف شحال دار الفيديو الاول الثاني الثالث الرابع، غادي نقارنهم مع ال followers، غنقول لك واش vrai ولا ماشي vrai. حتى داكشي كيتشرى، حتى ال views كيتشراو، حتى كلشي. لا ما تشريش les commentaires، غات commentaire راه كيعرف بنادم راه كضرب كيطلع لك فين هو. انا عطيني غير compte غنقول لك واش فيه بنادم ميت ولا فيه بنادم حي غادي معاك. هنا كيتشراو في التيك توكيات، كتلقى بنادم مفرغ به 800,000 وثلاثة كيكومونطيو. كاينه هذه في العالم اصاحبي. سويس علاش كيفهم في هادشي؟ حيت هو البداية ديالو بدا بحال هكا. لا والله ما كان خويا البرقادي، والله خويا ما كانش عندي شي compte. دابا راه كنحلف لك بهذا الماء هذا اللي مذكور في القران، هذا راه حنا قارين داك الصورة. والله خويا ما عمرو كان عندي شي compte. انستغرام اخويا هشام كان عزيز على الدريات كيطلعوه كيعاود لهم يعني داكشي القراية اي حاجة وحلو، كان هو اللي كيشرح لهم. لا داك الساعة بديت ظريف خويا البرقادي، بديت ظريف. كنت مازال كنعقل من داك الساعة كنبدا مع 36، كان 20 36 كنطلعوا كنبداو نناقشوا، كيطلع المعتمد، كتبدا ال communication غالية، وما كانوا تبارك الله فهمني هما اللي كانوا مع ملولي قديم، بغينا ولا كرهنا ملولي قديم، جا من الفيسبوك، جا من هاد الامور، كان كيدير الرياضة ال sport، خلى هادشي ديال الامور سحب كدا inspiration ديال الدراري. هو دخل قديم راه شي 2000 فوقاش في السوشيال ميديا هشام قديم هو على الدراري. اليوتيوب 2007. شنو وقتها 2007 صاحبي؟ راه 2007 انا راه مازال في السادسة. كان في يوتيوب. لا ما كانش فلوس، ما كان والو. شكون اللي يتفرج فيك بعدا؟ شكون اللي عنده بعدا؟ شكون الناس باش غتكونيكتا بعدا باش تتفرج فيك؟ vraiment كتمشي للسيبير، واش غتمشي للسيبير تفرج ساعتين؟ سيبير ب 20 درهم، 25 درهم الساعة، 30 درهم الساعة واحد الوقيته. سيبير. شكون كيمشي للسيبير؟ شكون عنده 20 درهم الساعة و15 درهم الساعة؟ والله العظيم كان حنا واحد مول السيبير الله يرحمه كان كيجمعنا حنا 5 الساعة démarrer لينا، عاد يطلق لينا ال connexion. واش كيضحك الخويا؟ شنو كان كيدير في السيبير مسخوط في واحد ال coin ملي في شي poste؟ لا ماشي زعما بغيتي تقول لخويا الكفاس شو ما لا خويا راه كان، راه خويا ما تقوليش ما مشيتيش للسيبير اخويا البرقادي وهشام، راه كامل السيبير. بحال انت كتقرا. لا ما قلت. الديب كيعاودها اللي جاري لي. ولكن انت اخويا راه ما كذبش عليك، سمعتي السيبير انت تبدا تضحك، هو ما ظلمكش ما ظلمكش. شي ماضي سمعتي السيبير وانت تفرح اخويا، ما عرفتش علاش زاد. لا هشام دابا شوف اللي قلتي السيبير كيمشي بدا تيخلص ما عندوش الوقت كيمشي يدوز هادشي الاخر. على قبل هاد سويس سويس غنعاود لا حقيقية. الا واحد السيد بعقلو دخل السيبير شحال هادي ومورا 10 غندير اسمعني خونا ديال ال casque مركز ما فراسوش ان داكشي كيبان في الشرجم. والله العظيم اقسم لك بالله العظيم ملي كيدخل ما فيه والو عادي، شنو فيه؟ لكن داك الساعة فيها هشام، ذاك الوقت كان فيها. لا دابا حرية شخصية فهمتي. لا دابا في هذا الجيل فما في السيبير كان بنادم راه كيتخبى، راه كان واحد ال poste حدانا صار في واحد الزنقة كنعقل السيبير. دابا انا واحد صاحبي كان عنده سيبير وكنت كنمشي كنجلس معاه في ذاك السيبير، كنبقى جالس معاه وكذا حدا الدار عندنا، وصاحبي كنقيم النهار ونطال معاه في البيرو في السيبير، وواحد جا واحد البلدي ضرب واحد الشقيطه وكذا وهادي وجلس ودار ال casque، وال casque كتسمع الصوت فيه مجيد، كتسمع والصوت مجيد. عرفتي السيبر كامل كيديرها هو يقول عنده ديك الدراسة كيقول له الشريف اصاحبي اصاحبي قال له اصاحبي حيد الصوت راه. الله يسمح لنا اخويا هشام. دابا ما بحال السيبير لا والو، دابا كتلقى بنادم مريح في قهوة شيبان يا شي هاد القنت ودايرها هنا يد هنا يد الفوق ويد لتحت. لا كاين ظاهره ديال الكبت، كاينه ظاهره الكبت في المغرب.